عسلامة ومرحبا بكم في برنامج عندي فكرة، المسابقة اللي تعاون كل تونسي عنده فكرة انه يحقق المشروع متاعو. مئات الافكار جاتنا على سيت انترنت www.عنديفكرة.tn باش يشاركوا في المسابقة ويربحوا كوتشينغ و20,000 دينار وبرشا مفاجآت اخرى نكتشفوها من بعد. سمي رابح ربة بيت قاعدة في الدار. اسمي حسام حفيظ من الهوارية ولاية نابل. عمري 28 عام. نحاول ماكسيموم اني نفهمهم الفكره نتاعي باش تعجبهم ونكون بارمي لي زيدي سيليكسيوني في الكيب. مادام عبد وصل يفكر وقعد وهكا وحك راسه فهمت وفكر وصل ربي معاه. اليوم اخر نهار يقفوا فيه المتبارين قدام اعضاء لجنة التحكيم باش يقدموا الافكار نتاعهم. من تونس، من صفاقس، من سوسة ومن كل الجهات لي كانديدا جاونا اليوم باش يجربوا حظهم. اما قبل ما نسمعوهم لازم نعرفوا شكون المتباري اللي تعدى الجمعة اللي فاتت ومنعتوهم توما. مرحبا بكم معنا في عندي فكرة على اكسبريس اف ام، رابع جمعة متاع اوديسيون مع لي مومبر دو جوري متاعنا. نذكر معنا عايشة النايفر، مهدي الخميري، وليد بالحاج عمر وعبد الستار مبخوت اللي عاد توا وليتوا تعرفوهم بالكدا. كان قبل سمعتوهم شويه في طرف في راديو في ايميسيون، فما شكون يتعدى برشا ديال كيما وليد بالحاج عمر، ولا في تلفزه وكذا. اليوم تعرفوا لا بيرسوناليتي نتاعهم بالضبط في عندي فكره، وبرشا ولاو يحبوهم راه في لي كومونتير نتاعهم. الجمعه هذه لي كونديدا الاخرانيين اللي باش يتعداو معنا، لي كونديدا اللي ممكن برشا عباد يستناو يقولوا بعثت ساعه ما اختارونيش، نكتشفوا شكون الجمعه اللي فاتت اختاروه الببليك وباش يلتحق بالاربعه اللي اختاروهم لي مومبر دو جوري. ونقول الو واش جي شنو احوالك؟ الحمد لله لاباس طارق. الحمد لله. دونك واش جي عارف مادام طلبناك اليوم معناها تو لو 5 كونديدا شوازي تقريبا. اللي قلته انا الجمعه اللي فاتت في الفيديو حلوا شافوا القفله الفوقانيه محلوله وكل البنات الزون فوتي ماسيفمون يا وجدي. والله كل شيء نحب نسلم على الجوري ونسلم عليك انت طارق ونشكركم على خاطر même si معناها vous ne m'avez pas choisi من الأول mais j'ai quand même appris de cette expérience. نشكر زادا كيف tous ceux qui ont voté pour moi. Toute celle plutôt. Inch'Allah, c'est une deuxième chance pour moi pour continuer l'aventure avec vous. Inch'Allah, j'ai pas réussi la première fois à convaincre le jury. Inch'Allah, cette fois, je ferai une meilleure performance. Inch'Allah, je serai plus convaincant. عايشة أنت اخترت وجدي من الأول؟ فوالا دونك ما تخافش، لانستان فيمينا اي لا يا وجدي تو سوتيان. جو تاسيغ الجمعه اللي فاتت راهو كنت قريب تتعدى، معناها سيتي بارمي لي بروجي اللي كلهم حبوا ياخذوهم، لكن لو نيفو كان قوي بالكدا الجمعه اللي فاتت واختاروا دوتر بروجي. دونك ما تخافش، مادام اختاروك من الاول ومادام يا يو ديبا في الكام تاعك نتخيل البروجي يجم يمشي لبعيد. دونك تو اي لو 15 كانديدا اللي يلتحق بعندي فكره. ما سمعناش من عندك ان كري دو غير يا وجدي؟ ان كري دو غير اي تاع انتوزيازم خويا وحاجتك هكا. الواحد كيبدا فرحان يقول ويلي ولا يقول ياه. انت ايش تقول؟ امورك هانيه وجدي القشوري. مازلت تمشي القرقنه ولا يا وجدي؟ ما زلت ان شاء الله. عايش خويا كل الحوت بالكدا وان شاء الله دونك تكون من الناجحين ومن العباد اللي تقعد معنا في عندي فكره. نذكر اللي ال20 اللي اختاروهم باش يرافقونا الصيفيه هذه الكل وباش نحاولوا نكبروا المشروع نتاعهم مع بعضنا ونفهموا لي ديفلوبمون بوسيبل نتاعهم، وباش يتحصلوا على دي كوتش من اختيار لي مومبر دو لا توج ومن اختيار ليكيب تاع تونيزي تيليكوم انتربريز اللي باش يحاولوا يلقاو لهم لي كوتش اللي يقربوا من البروجي نتاعهم ويعاونوهم باش نحضروا لهم دي فيزيت دونتربريز، باش يتحصلوا على دي سيمينار كبار، باش يمشيو حتى لبرا في الخارج باش يحضروا في شركات كبيره. لي سوربريز الكل تسمعوهم في عندي فكره. دونك نتعداو توا تو سويت للبروميي كونديدا. نزار قداره حضر لنا اليوم مريول لاكوست نتاعو اموره مريقله، يستنى فينا في فين في تونيزي تيليكوم غادي في لاجونس. هاي في تونيزي تيليكوم في لاجونس نتاع سفيرس. الوغ نزار انجينيور اون تيليكوم، دونك كيما قلنا دون لا سيبل بالضبط. نحبك تقدم لنا المشروع نتاعك رابيدمون اون 4 مينوت غران ماكس. يلا نزار. مشروع نزار لازم خبرة في المعاملات مع الإدارة اللي ما تتوفرش عنده، والفكرة بيدها لازمها تتعدل شوية باش تكون مطابقة للمواصفات العالمية. تابعونا حتى للآخر باش تعرفوا كان لي مومبر دو جوري اختاروا الفكرة هذه ولا لا. صفاقس اون فورس سيت سومان عندنا 3 كانديدا من صفاقس باش تعرفوا عليهم بار لو سيرفيس فيزيو كونفيرونس. كان تنجموا تفرجوا على لي فيديو على موقع عندي فكرة.tn، تنجموا تشوفوهم يتعداو ديريكت معنا كأنهم حاضرين لهنا غراس لا فيزيو كونفيرونس تونيزي تيليكوم.
المعلة اللي نعرفهم انا الكلهم في الكونتابيليتي ويقريوا دي بروفيسور كبار برشا ومعروفين في تونس، هذا معلة في دومين اخر كومبليتمون. ساعة مبروك للسي اس اس. عايشك بارك الله فيك. يلا باش نعملوا فيراج وان شاء الله في اخر البريزونطاسيون تاعك نشعلوا الشماريخ، نسمعوا في راس معلة. الفكرة بتاعي تتمثل في نعملوا لوكال مختص في كل ما تابع لنادي ريال مدريد. مشروع كيما هذا اذا كان يلي بيان في ينجم معناها ما يتحصرش في الميرشاندايزنج برك، ينجم معناها العلاقه تتخلق مع ريال دو مدريد ويولي ان كلوب دو فان معناها من ريال دو مدريد، وكما قال يولي يمشيو للي ماتش وسورتو توا عندهم معناها. انت تحب تعملوا في صفاقس ما هكا فراس؟ صفاقس في تونس مش مشكله، ماذا بيا في صفاقس. دونك الكانديدا الثاني اللي تعادى معنا من صفاقس ان شاء الله يحط الكره في الشبكه اليوم مع لي مومبر دو جوري. ان توكا لو فوت سي لوبيوم دو بوبل. نتلاقاو المره الجايه مادامك ملتي ميديا على الفيفا 2012. انا اللي ديما نخسر في نغال. يلا نتعداو الكانديدا واحد اخر. فكرة حسام تنقصها شوية لوريجيناليتي اللي لوجوا عليها لي مومبر دو جوري، اما كان المشروع فيزابل ومربح ينجموا يختاروه في اخر البرايم. يلا توا نتعرفوا على ربة بيت شاركت معنا هي بيدها سونيا الرابح اللي تلتحق بنا. نحب السايح يزور الريف، يزور الريف على طبيعته، يشوف أهل الريف، يشوف الناس كيفاش تخدم، كيفاش كعبة البطاطا كيفاش توصل لهم، كعبة الفراس كيفاش توصل لهم، كل حاجة، وتكون هذاك دار الضيافة مي العدد محدود. والله الكونسيبت هذايا في اون اوروب تري ديفلوبي، سي لي جيت رورو. فما اون بتيت كونترانت اللي هو راهو الريغلومونطاسيون تاع السياحه في تونس نو بيرمي با لي جيت رورو. فما كي تشارج باش يحضر جديد، ما نعرفش كان حضر ولا، معناها فما ان كادر بلوكون، معناها لازم يكون كبدا فما سايح لازم اورجستري ولازم كي تشارج، مي باش تتحل بيانتو فما خدمه على كي تشارج جديد. حسام مشروعه محسوب حاضر، الاغريمون موجود، الكليون يستنى ما ناقصين كان ال 20 مليون اللي باش يخليوه يبدا يخدم على روحه. وديجا فما صارت الموافقه المبدئيه، تحصلنا على الموافقه المبدئيه في عند بي اف بي ام معناتها بنك القروض الصغرى والمتوسطه. سي ان بروجي تقريبا كامل، يختلف شويه على لي بروجي اللي تعداو معنا الاخرين، لكن ما عندنا حتى مشكله مع هذايا ابارتيغ دو مومون اللي المشروع مازال ما انتصبش، وهذا اللي ذكرناه ديما في عندي فكره. حتى لتوا حتى واحد من لي مومبر دو جوري ما عطى صوته الفكره من الافكار اللي تعداو، زعما المتباري الجاي يختاروه بالوقت. اسمي منتصر زقيد، نسكن في ولايه نابل، عمري 19 سنه، نقرا تلوزيم التكنيك. داكور، مازال حتى مش في الجامعه ويخمم في بعث مشروع. هذايا من الحاجات اللي عملنا على خاطرها عندي فكره، لا كولتور دو لونتربرونيا. الواحد ما يخممش كان باش المسمار في حيط وخدمه وفونكسيونير، المشروع يبدا على بكري. الحلم تاع المشروع والفيزيون عند برشا دي زونتربرونور معروفين بدات على بكري بالكدا. الفكره نتاعي تتمثل في سيستم الكترونيك مربوط باباري تليفون، نعطيوه لابيل الاولانيه يعمل اكتيفاسيون، لابيل الثانيه يعمل ديزاكتيفاسيون. مثال نجمو نستغلوه في بورت جاراج، نعملوا لابيل الاولانيه يتحل الباب، لابيل الثانيه يتسكر الباب. بربي اغزروا العيشه توا يزو لي دو كود سور لا تابل اللي اتوندري تقول ولدي منتصر زقد اليوم. جادور سكي ايت اون تران دو فير. Et en fait, j'adore ce qu'il fait, oui. Et surtout, ça fait plaisir, le lycée technique, enfin, je crois beaucoup les lycées techniques, يخرج ناس عندهم un métier. منتصر يعطيك الصحة. أنا مازلت نغزر لهم لي مون بوردوريان. بون انا جو في معناها باسي على لاكسيون ونقول نختار ولا ما اي فوالا منتصر يختاروا اليوم مهدي الخميري ديريكتومون، رغم اللي هو من الاول قال يحسب الكانديدا نتاعو طلع نتاع وليد، لكن فينالمون مشي عنده هو من غير ما انت لقيت وقت باش تختار وليد. Mais Anna, je suis très heureux puisque c'est mon candidat, il a été choisi, j'ai encore la possibilité de choisir encore un autre candidat. Encore un autre candidat. مبروك عليك منتصر، اول كانديدا يختاروه اليوم، وفكره انوفونت وحلوه برشا، وان شاء الله نجموا نمشيو بها البعيد. المره الجايه خويا بالاس ام اس ونقدموا في البرودوي اي يا سيغتينمون. انا قاعد نخدم عليها باش بالاس ام اس لويك، يعني مثال كي تحل الباب يرجع لي اس ام اس يقول لي تحل. يا خويا هذه نسميها لا جينيراسيون سي ديجا، انا جادور سا، سي ديجا بيان في، سي ديجا شوازي. ومرك هانيه، ميرسي بوكو، يعيشك منتصر. راجع للنابل. هيا هز محمود المره الجايه كي تجي جيب معاك السيستم اي وسكر به الباب على مهدي بن محمود. هيا منتصر
برافو عليك. يعطيك الصحة. أبيانتو. من الأول حسيت روحي خايف شوية ومن بعد كي شجعوني هما سافا. لي ممبر دو جوري اون فورم، تحسهم كي يبداو اون فورم. حك في راسه اللي بالحاج عمر، ستيلو في يده، عايشه بدات تقيد ديجا الكانديدا الجاي، مهدي يلعب بستيلو يقلب فيه، ترى ورينا مهدي كيفاش هوب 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 سا مارش تري بيان. سي عبد الستار متحزم، نستناو في كانديدا واحد اخر، الكانديدا اللي تعدى زقد توا فريمون il a mis une bonne ambiance, il nous a mis la pêche. فما دو غران بروجي، اون بيل ايدي اللي تنجم تكون كونكريتيزي من بعد. نشوفوا شنو عنده باش يقول لنا الكانديدا اللي من بعد. محمد المشري. اسمي محمد المشري، عمري 29 عام، تيتولير دون ماستر بروفيسيونيل ان انفورماتيك، سبيساليتي جيني لوجيسيال، وتوا نخدم ديفلوبور ويب اي موبيل. L'idée consiste à développer une plateforme web pour les pharmacies tunisiennes. دونك البلاتفورم هذه باش تمكن لي فارماسيان اللي عندهم دي فارماسي في تونس باش يبيعوا لي برودوي نتاعهم. لي برودوي ممكن كي نقولوا فارماسي الناس الكل يمشي في بالهم لي ميديكامون، مش باش نبيعوا دواء على البلاتفورم هذه. لي برودوي الاخرين كيما ينجم يكون برودوي استيتيك، برودوي هيجين، برودوي شوفو، برودوي دو فيزاج، برودوي دكور. دونك كل فارماسي باش يكون عندها ان اسباس فيرتويال على البلاتفورم هذه، يدخل على الاسباس نتاعو يحط البرودوي نتاعو، ليماج نتاع البرودوي، ديسكريبسيون صغيره والبري. اون فوا يفاليدي ينرجستري البرودوي باش يكون فيزيبل او غران بوبليك معناتها في الفرونت اوفيس. اي واحد ينجم يدخل على البلاتفورم ويشري البرودوي هذا اون لين. Quand on regarde aujourd'hui aux États-Unis et en Europe les courbes d'évolution de la masse du commerce électronique par rapport au commerce classique, c'est clair et net. سي نورمال انه البروجي في هذا يجينا من سوسه باش نبداو احنا نعملوا الاني كوميرس، بعد الاني كوميرس نتعداو. ميرسي بوكو محمد خويا. ان توكا حاجه نجموا نقولوها لك، خليت الجماعه تحكي بالكدا، يا ديبا ويجموا يختاروك. تفضل محمد. في عندي فكرة ساعات يجيو أفكار باهية، أما يلزمهم تعديل صغير اللي لي ممبر دو جوري بالخبرة متاعهم يقدموه للمتبارين باش يخليوهم يحسنوا الفكرة متاعهم ويتفاداو برشا مشاكل. بروجي انوفون، حاجه جديده. الحاجه الاولانيه اللي تربحك في الكو، خاطر نحن نجيبوا سامحني نقص عليك، تربحك في الكو. باش نسالك سؤالات باش نجموا نفهموك. شنو هو البرودوي بالضبط؟ برودوي اللي هو سيستم ديسبوزيتيف اللي هو ياخذ لك من الطاقه الشمسيه، يخرج لك اقرب للميكرو، ياخذ لك من الطاقه الشمسيه. الطاقه الشمسيه كي القصعه نتاع الباربول، فهمت؟ السيستم هذا ياخذ لك من الطاقه الشمسيه الطاقه الحراريه والطاقه الضوئيه. الطاقه الحراريه يخرجها انرجي الكتريك، اون بليس الطاقه الضوئيه اللي هي فوتوفولتيك يخرجها اون انرجي الكتريك اون باراليل، اون بليس يسخن لك الماء. ديسبوزيتيف 3 زونا هذا انت كي تحسب قداش هو باش يخرج لك السيستم هذا، تلقى روحك رابح اكثر من لي بانو سولير نجيبوا فيهم من المانيا. 3 ميتيي اون ميم طون، تفادليك ولا بالحق؟ لا والله بالحق كي خرجت للدنيا لقيت اللي هي صعيبه، معناها باش تعمل بروجي لازمك برشا فلوس، وميم طون مش لازم 200 نخدم فيهم يدخلوا فلوس، معناها ممكن يكونوا 200 اكتيفيتي هما الزوز. معناها نخدم في خدم بعاد على قرايتي، جمع نخدم في باتسيري نبيع في الجلاس، وخدمت قبل انه في تو نخدم في الصباح نبيع في الدجاج، وفي العشيه نبيع في الجلاس، وفي الليل نخدم خدمة يوموري. المشروع اللي نحب نخدمه هو اتليي نصنع فيه لي بيرسوناج، نصنع فيه كل ما يخص ستوب موشن، ونخدم مع شركات الانتاج اللي مهتمه بالشيء هذا. Son idée est très intéressante parce que je pense que il arrive à faire quelques scènes, à monter ne serait-ce qu'un petit démonstratif. Il peut intéresser ou يظهروا les coûts نتاعو sont acceptables حتى ولو كان ماشي il va perdre de l'argent au début. معناها qu'est-ce qui va se passer? Beaucoup de sociétés de production vont se mettre à utiliser cette mode-là dans la publicité, etc. Il peut faire ses preuves. مثلا نعطيو l'exemple نتاع بيكسل 1 مع الأخضر. غيان كو سو سبوت لا حلوا لهم برشا بيبان. معناها كان يعرف يخرج ان برودوي ان شاء الله حتى من الاول على يوتيوب ويدور بالكدا ويكون هو عنده ضمار كنترولي، خاطر باهي الكنترول. تنجم تعمل حاجه وتنجم تاخذ صيت. بون انا ديجا انا كما قلت لك انا ما نحبهمش هما يفهموا، حاسب باللي يسمعوا من نفس الدومين هما يفهموا اللي نحب نخدمها. اسمي جيهان شعبان، عمري 31 سنة. Je suis assistante universitaire. Je représente une boîte de communication et de relations publiques internationales في تونس. يلا جيهان، الدومين بتاعك؟
أنا littérature anglaise. Littérature anglaise. Waouh, je suis très l'Oliver اسمه هو تويست هكا اللي فيا يحب يسمع البروجي نتاع جيهان شعبان. جيهان نسمعوا. D'accord. فكرة جيهان عجبت لي ممبر دو جوري وخاصة سي عبد الستار مبخوت اللي عطاها صوته بالوقت وما استناش الاخر البرايم. اليوم اول حصه فيها دو بروجي ديكلاري ومهدي بن محمود فرح من الشيره الاخرى. فوالا دونك جيهان شعبان choisi par سي عبد الستار. Je savais parfaitement que l'éducation c'est son dada ويحب الامور هذيا حتى ولو بالطبيعه مش عبد الستار اختار البروجي خاطر تعدى عند عايشه مي فينالمون سي لوي كي شوازي لو بروجي. فكهولك البروجي. Merci beaucoup. مشروعي هو اون ايكول تونيزو فنلنديز مكتب باش يكون ايكول بريمير و سكوندير بور لانستون اللي هو كي ريبرودوي لو موديل فنلندي اللي هو سي لو موديل ليدر في العالم اجمع في ليدوكاسيون. سانسيرمون معناتها فريمون جو فيليسيت تو لي بارتنير خاطر سي اون تري بون انيشيتيف العباد الكل مش كان ليا انا. اي بي انتظاراتي انا قلت بون انا عندي برشا افكار سانسيرمون معناتها d'ailleurs قلت بالك سي l'occasion de présenter mon idée. Les gens qui sont du métier, qui peuvent me donner un conseil, peut-être ils vont apprécier l'idée. Si jamais t'achètes, pourquoi pas? Moi, je serais très contente de commencer cette expérience-là, de cette idée de projet que j'ai. أمير شعيب 29 سنة من سوسة كيف اليوم السويسة موجودين والساحلية موجودين معنا. أمير باش تقدم لنا فكرتك في أقل من 4 دقائق. Bon, mon idée est très simple. Elle consiste dans le recyclage des déchets verts, des déchets des jardins ou des déchets des jardins ou نتاع البلديات ونتاع الديار معناها. ماذا بيا كان تعطينا بلوس ديليمون شنو هو السوق نتاع ليتير انيمال وشنو اللي يستعملوه اليوم كوم ليتير انيمال وكيفاش انت باش الكونكورانس مع اللي موجود توا كيفاش كومون فوز الي فو بوزيسيوني. بالنسبه للمارشي الناس الكل الغفل دو سا تو لي برودكتور سواء معناها نتاع لي بوفان سواء نتاع لي رين رهبتهم الوحيده معناها فاش لاهبين نهار الكل يمشيو نهار الكل من نجار لنجار عاد تبيع لي شكاره تبيع لي شكاره نجار الشكاره اون موين يبيعوا فيها ب 17% معناها بالقروز هذا. البلديات هما توا واش يعملوا يلمدوا في كمان منهم يخلصوا في عباد معناها يهزوا يلوحوه في المصب نتاع الزبله ويحرقوه معناها يحرقوه تو سامبلومون ça fait un dégagement de CO2 معناها énorme و ça fait des déchets معناها en plus معناها في بقعة هما يهزوا الغادي يلوحوا الغادي يجيبوا لي لين تو سامبلومون un petit peu système Sotulub عباد تلم وتشي من عندهم. ça pourrait être intéressant. شنو ما لي بارير à l'entrée معناها انت اليوم كان تدخل في الدومين هذا شكون ما قالكش عباد اخرين يبوف سي انتريسي ويدخلوا في الدومين. يعني دي بتيت بوي à côté c'est-à-dire اللي هو الكومبوستاج ناتوريل معناها الكومبوست ناتوريل اللي نجم في بقعة معناها هو كيف نفس البرانسيب. شو قاعد سي لا بارتي فيرت الكومبوستاج معناها بون حتى كما تباعش هكاك يتباع كومبوست باربا وحتى ما يتباعش في تونس يتباع اكسبور مطلوب تري كونفانكون او نيفو اكسبور مطلوب على الاخر. كل ما يرجع فما دي دومين في عندي فكره الوغ لا ما نحكي لكمش دوب ما نبداو نحكيو فيهم لي زاردور يطلعوا والسباب وسابوستيو العباد الكل ils y croient vraiment ونتمناو انه يكون فما changement ou peut-être c'est des embryons de changement avec les petits projets اللي تراهم لهنا mais c'est important de les défendre. اليوم نهار حافل في عندي فكرة. جانا واحد يخدم 3 خدم في النهار وواحد بطال. جاتنا ربة بيت ودكتورانت ان ليتراتور انجليز. جانا اللي عنده فكرة وجانا لانفونتور اللي عنده بروفي والكلهم عندهم ما قولوا في رواحهم وقدموا مشاريع تستحق الاعتبار. الوقت الحاسم جاء توا باش نعرفوا شكونهم المتبارين اللي باش يكملوا معانا المسابقة. 2% de charge 5% انت وليد برك الله عليك. عايشة شارجيت شوي انتظار فيك ومهدي في الاخر تكلم برشا تقريبا خلى مهدي لا بيان جيري سا باتري اموره هانيه على الاخر. كل واحد يذكرنا شكون الكانديدا اللي اختاروا اليوم. سي عبد الستار. انا الباتري نتاعي راهو بالكدا لاباس عليه. نعرف عبد الستار انت عندك واحده كدوبل ديما مخبيها. Moi j'ai pris madame Jeanne Chaben, elle m'a séduit par son projet. وان شاء الله نعاونوها باش تتقدم فيه. لو بروجي نتاع ليكول فنلنديز اللي تنجم تقدم تولي يونيفرسيتي مره واحده. وليد بالحاج عمر قيد برشا حاجات فما دي شوا باينين عاجبينه
لكن شكون باش يختار؟ والله le choix est très difficile اليوم. Je voulais réagir par rapport à la réaction de celui qui a été pris par le public de la session de المرة الأخرى. واجي قشوري. راهو c'est pas un échec qu'on ne retienne pas. راهو quand on ne retient pas, c'est parce que malheureusement, on doit retenir qu'un seul candidat. Et j'ai beaucoup hésité, mais en définitive, je crois que je vais retenir Emir Chouaib pour le projet de recyclage des déchets de jardin et espaces publics. Recyclage, compostage, un projet clair تقريبا. ظهر لي très clair, ظهر لي maîtrise, ظهر لي اللي c'est peut-être quelqu'un اللي يقابل le projet نتاع عندي فكرة واللي نجموا نعاونوه vraiment de manière efficace. ومحلاها la complémentarité des compétences. كل واحد عنده sa compétence et il faut qu'il choisisse. C'est très important. Aïcha? والله أنا je suis très hésitante. بينات شكون وشكون؟ قلنا déjà. Bon, ثم الأخراني l'idée نتاعو qui paraît être une idée géniale, mais en même temps c'est le profil qui ne colle pas بالنسبة لي. مهدي راهو فرح نغزر له عيني عملت هكا على تيلتي كي قلت هكا قال على الأقل أنا اخترت ديجا هي باش تنجم تاخذ. ممكن ce serait une bonne chose. Ou alors ثم Sonia quand même Sonia رابح plutôt اللي هي عندها un petit projet, pourquoi pas ne pas زاد كيف aider les gîtes ruraux, mais technologie les gîtes ruraux. C'est un grand écart. Oui, c'est un grand. Bon, on peut aussi aider les gens qui ont des idées, qui veulent faire quelque chose. Pourquoi pas ne pas accompagner Sonia Rebah. Un choix difficile. Un choix difficile. Les Sonia Rebah plutôt. Les gîtes ruraux. Donc, wow, regarde, il y a Binet Walid ou Mahdi. Deux profils. Mahdi, il croit énormément à la technologie et aux inventions et à l'énergie des jeunes et à la fougue et tout ça. Walid croit à la clarté, au pragmatisme, aux idées claires, au profil d'entrepreneur. بيناتهم هي قاعدة بينات الزوز هذا ولا هذا فينالمون جو كخوا كتا مشيت للبراغماتيزم. اي دونيا. هذا تقريبا سي ton statut de DG de Diva Sicar زدنا. C'est une femme aussi. Non, pas du tout. C'est pas. Puis c'est proche de la terre. C'est proche de la terre. L'idée, wallah. Non, celle-là, elle a les pieds sur terre. Non, non, mais c'est un projet original. C'est vrai, je comprends qu'on puisse hésiter. Non, et puis c'est un projet original quand même. La portée, c'est une femme qui est simple, mais qui veut faire quelque chose. Le retour au terroir, allez, pourquoi pas. Mahdi, راهو ديما نذكرك. Tu as tout le temps le choix أنك تبدل رأيك. Ça ne t'engage à rien أنك قلت بكري je retiens un candidat. لا أنا je confirme منتصر زكيد pour plusieurs raisons. أول حاجة معناها le niveau de la clarté au niveau de معناها d'avancement تاع البروجي نتاعو par rapport à son âge en lui-même c'est un exploit. De l'autre côté malgré son jeune âge عنده un mentor اللي هو son père qui travaille dans le domaine. Ou troisième chose, l'idée est simple mais très intéressante ou pragmatique. Donc il y a tous les éléments qui m'ont dit l'invention, le projet il est très bien ou je confirme. Par contre, par rapport à Akram Mrad, شنو باش نقول لك هو سي ان بروجي هذوما تيبيكمون هاي ريسك مي هاي روتور. اش معناها اليوم تنجم تكون ليدي اللي عنده ولا حتى البروفي انتريسون بعد كي تجي تحب تعمل ماكيت وسورتو tu veux faire à échelle industrielle, il ça s'arrête complètement. Il n'a pas de sens économique. Par contre, l'idée très difficile d'une invention ou l'idée technologique, un projet à forte valeur ajoutée. Mais Ken Yenjah, Ken Yamel, c'est des échelles complètement différentes, plus grandes. C'est peut-être le projet génial اللي يستنوا فيه العباد. أنا نقول لكم حاجة بركم نذكرها فما عباد كلمونا من الأول قالوا نخاف ولا نقولوا فكرتنا في الراديو يسرقوها لنا. أنا نقول لهم لا فيزيبيليتي اللي تعطيها لك الراديو اليوم تنجم تخلي إذان صاغية تسمعك وتتبعك وتكلمك ولا تكونتاكتيك لبرا. Akram اليوم نتخيل c'est un personnage, ça plaît à beaucoup de gens ce genre de personnage, ou peut-être que l'éclat de génie نتاعو ou l'incompréhension van Goghienne اللي سمعناها اليوم elle séduit beaucoup de gens لبرا وعلاش لا يتصلوا به. واحنا هنا في اكسبريس اف ام راهو حالين البيبان باش نجموا نعطيوكم لي كونتاكت نتاعهم. انتو كما هادي متاكد حتى انت باش تكونتاكتيه لبرا وان شاء الله ترجع لنا بالصحيح. Cher public, Akram Mtouma كيف تنجموا تمنعوه كيما les 7 autres candidats
اللي ما اختاروهمش ممبر دو جوري اليوم. Il y a plein de bons projets في الحصيله نتاعنا نتاع اليوم et on est très heureux que le niveau soit aussi élevé. انا نتذكر الاجتماعات الاولانيين مع لي ممبر دو جوري كي قالوا لنا من الاول زعما النيفو يكون باهي الافكار في شويه اسطوره معناتها وشيء، اما اون ديريكت في اللايف في l'émission في les vidéos على موقع عندي فكرة.tn تشوفوا il y a beaucoup de choses à voir et il y a beaucoup de potentiel. On ne peut être que très heureux وإن شاء الله يكونوا la vingtaine de candidats اللي باش يرافقونا de grands candidats باش نكتشفوا فيهم برشا حاجات في صيف السنة. ميرسي بوكو ممبر دو جوري. خلطنا تقريبا احنا حشنا بالانرجي نتاع اكرم تو في اخر ليميسيون مي heureusement ميسيون accompli. نتوما عملوا الميسيون نتاعكم، اختاروا لو 20e كانديدا لو تو ديرني، ونتلاقاو الجمعه الجايه ان شاء الله باش نعملوا الحصيله نتاع لي ديفيرون بروجي retenus. À la semaine prochaine.